صيفطوه للمغرب. صدق غادي هو وصاحبه في نفس الطياره، هذاك غادي يشوف دارهم والاخر صيفطوه للبلاد. السلام عليكم اخوان، صباح الخير عليكم. سمعوني الدراري هنا اللي ما عندوش لوراق، سمعني مزيان. هذه قصة ديال المرة الثانية تتوقع نفس القصه، وحده في ميلانو ووحده في بولونيا. سمعوني مزيان. جوج دراري ساكنين مع بعضياتهم، واحد عنده الوراق وواحد ما عندوش الوراق. هذاك اللي عنده الوراق جمع الباليزات ديالو غادي للمغرب يشوف دارهم. غادي للمغرب كأي واحد جمع شوية الفلوس عنده الوراق غادي للمغرب. الاخر اللي ساكن معاه ما عندوش الوراق، قال لي انا غادي نمشي مرافق معاك حتى المطار. سمعني مزيان، وديك الزعامه الخاويه الواحد راه تيجيبها في راسو. انا سيدي كاع البلاصة اللي تجبد ليا الصداع ما عندي ما ندير بها. اسمع مزيان شو وقع لي. مشاو هو وياه في ال train، وصلوا في ال train، شدوا الطوبيس، مشاو للمطار. واحد ما عندوش الوراق وغادي مع واحد عنده الوراق وغادي للمغرب. مع دخلوا تصيفط معاه، مشى دفع معاه ال bagage. الاخر خارج، وقفوا عليه البوليس. buongiorno buongiorno، السلام عليكم السلام، documenti، الوريقات. الاخر بقى تيدور في عينيه، ما داير لا لجوء، ما عنده حتى حاجه، حارق ربنا خلقنا، ما عنده حتى حاجه. قال ليه buongiorno buongiorno، قال لي الوراق، قال ليه ما عنديش. واش الاخر تصور انت غادي للمطار وهز معاك ال passeport، غادي للمطار وهز معاه ال passeport، تقول لهم صيفطوني. قال لهم ما عنديش، قلبوه صابو عنده passeport. عرفتوا شنو وقع ليه؟ مشى هو وصاحبه في الطياره، هذاك اللي كان غادي يوصلو صدقت غادي هو وياه في الطياره، صيفطوه للمغرب. الاخوان، واش بنادم ما عندوش الوراق وغادي داير راسو في واحد عنده الوراق؟ انا هذه نصيحة للدراري، شوف اي واحد ما عندوش الوراق، البلايص المشبوهين ولا البلايص اللي تيريحوا فيهم مالي الوراق ما نديرش انا راسي فيهم، خدمتي لداري. هذاك راه ما عنده ما يوقع ليه، راه غادي جا شي contrôle، buongiorno buonasera، الوريقات هاك، يديروا cercamenti غيردوا لي الوراق. انت راه لا ما صابوش عندك الوراق غادي يديوك ويبصموك. ودابا الاخوان شوف راه كاينه واحد الحملة خايبه، صيفطوه للمغرب. صدق غادي هو وصاحبه في نفس الطياره، هذاك غادي يشوف دارهم والاخر صيفطوه للبلاد. اخوان نعاود نقول لكم، اي واحد ما عندوش الاوراق يعرف مع من تيترافق وفين تيريح. البلايص المشبوهين انا ما عندي ما ندير بهم. والدراري اللي تيشدوا ال transport تيمشيو في الطوبيس ولا تيمشي في ال train، نقطع ورقة ديالي. ال contrôle دابا ما بقاش تيتعاتق مع عباد الله، الا ما عندكش الورقة تيعيط للبوليس، تصيب البوليس في المحطة اللي من بعد تيتسناو، ما تيقطعش الورقة ومن تيطلع ال contrôle تيهبطوا في المحطة اللي من بعد. دابا لا، ولا تيعيط تصيب البوليس تيتسناو فيك. الله يسهل على الجميع والله يدير شي تاويل الخير، والناس اللي ما عندهاش الوراق ترد البال، راه هاد الحكومة هادي زيرت بزاف الاخوان. اي واحد عنده شي لعبه تيبغيو يتفكوا منه ويصيفطوه. الله يسهل عليكم والله يسهل على الجميع.